السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. رجعت لكم النهاردة في فيديو جديد بعد فترة كبيرة وغياب طويل. بقالي اكتر من 7 شهور كده مش بنزل اي فيديو على القناة. فبجد يعني طولت عليكم، قصرت جامد في القناة يعني. فعايزاكم بقى تعذروني، وعايزة اقول لكم ان انتوا وحشتوني جدا جدا جدا، ووحشتني اصلا القناة واليوتيوب. وعايزة أشكر كل الناس اللي سألت عني، وكل الناس اللي كانت بتقول لي يلا ارجعي ونزلي فيديوهات تاني، وكانت بتشجعني فترة الغياب دي، كان بتشجعني وبتقول لي يلا ومستنيينك. فبجد يعني كل كلامهم ده يعني كان حافز كبير ليا ان انا اقوم واصور تاني وارجع تاني يعني لليوتيوب. وعايزة اقول لهم ان كل حد بيشجعني وكل حد قال لي كلمة كويسة يعني. بجد يعني كلامه ده في قلبي، وشكرا خالص على كل حد بيدعمني في القناة. حباكي بقى تضغطي لي لايك للفيديو ده لو عجبك، ولو لسه أول مرة بتشوفي قناتي حباكي تشتركي في القناة عشان يوصلك كل جديد أنا بنزله، كل الفيديوهات اللي أنا بنزلها. بصوا بقى يا بنات، الفيديو بتاع النهاردة هنعمل تغييرات وتجديدات في البلكونة عندي. كده أنا هنا في الأول كنت بوريكم يعني شكل البلكونة عامل ازاي. زي ما انتوا شايفينها كده عبارة عن صحراء جرداء، ما فيهاش اي حاجة غير كده الفرشة دي اللي في الارض وكرسيين وخلاص كده. انا من ساعة ما ركبت فيها الستاير فكنت ناوية ان انا يعني اظبطها كده واعمل فيها قاعدة. بس طبعا يعني استنيت كده لحد لما يعني اجهز الحاجات اللي انا عايزة اعملها فيها وبعدين انزل لكم الفيديو. ودلوقتي كده حان الوقت يعني ان شاء الله ان انا ايه اعمل فيها كل الحاجات اللي انا كنت عايزة اعملها يعني من الاول. بصوا بقى، اول حاجة هي البلكونة اصلا ما كانش فيها ستاير، فانا عملت ستاير للبلكونة. عملتها من فترة يعني، تمام. وبعد كده جبت بقى نجيلة صناعية هعملها دلوقتي معاكم. بس قلت قبل ما احطها في الارض يعني شلت يعني الفرشة اللي كانت موجودة والكراسي، وكنست الارض ومسحت السور ومسحت برضو الارض، ومسحت اللي هو الشيش ده بتاع البلكونة، علشان طبعا يعني النجيلة لما احطها على الارض وكده تبقى كل حاجة متظبطة. فجبت مية فيها ديتول وعقمت كده البلكونة ومسحتها كذا مرة يعني لحد ما بقيت تمام. وبعد كده رحت حطيت بقى النجيلة، هتشوفوها دلوقتي معايا. هنا كده كنت بوريكم شكل البلكونة بعد ما مسحتها كده ونشفت. طبعا انا كنت بصور الصبح بدري، كانت الشمس طالعة كده وكان يعني الجو حلو. بصوا دي النجيلة اللي انا اشتريتها. بصوا هي نجيلة صناعية. هتلاقوها عند الناس اللي هي بتبيع سجاد، يعني محلات السجاد وكده هتلاقوا عندهم النجيلة دي. بس وجبت المقص وقصيتها طبعا. في الوقت اللي انا كنت بقص فيه ما عرفتش اصور، لاني طبعا البلكونه زي ما انتوا شايفين فيها زوايا كتير، فحوار يعني ان انا احط الستاند واصور وكده، فما عرفتش يعني ان انا احط الستاند واصور واقص والكلام ده. بس عموما ده الشكل النهائي. كنت بقول لكم ان هي اصلا طلعت يعني المقاس بتاعها صغير يعني، عايزة متر ونص تاني عشان احط الحتة اللي هي اللي عند الباب دي، اللي عند باب البلكونة، تمام. بس هنا كده كنت بقول لكم ان الجزء ده الزايد ده انا هقصه بالقطر عشان يتظبط اكتر من المقص يعني. فسيبته يعني كده لجوزي لما يجي من الشغل وكده يعني يقصهولي بالقطر، تمام. هنا بقى بوريكم الحتة اللي بقول لكم دي نقصت معايا. الجزء ده يا بنات عايز له كده حسبة متر ونص يعني، او متر. فانا ان شاء الله يعني هنزل اشتري من عند نفس الراجل اللي انا جبت منه، هكمل كده واشتري متر او متر ونص علشان ايه افرش الباقي. بس المهم عموما كده ده كان شكلها بعد ما حطيتها. حاولت اظبطها كويس عشان البلكونة بتاعتي يا بنات واخدة طول مش واخدة عرض، يعني هو العرض بس في الحتة الأخيرة اللي فيها دي كده فيها عرض. بس بقية البلكونة كلها طول. شايفين طولها قد ايه؟ يعني هو طولها اصلا معدي ال5 متر. بس مش عارفة هتبان لكم كده ولا لا، بس يعني هي طولها معدي ال5 متر فعلا.
بس كعرض ما فيهاش عرض، يعني العرض في الحتة الأخيرة دي بس اللي أنا حاطة فيها الكراسي. حطيت بس كده كرسيين، وحطيت ترابيزة صغيرة وعليها الفازة دي، وحطيت في الحيطة الفرعين اللي لونهم اخضر دول حطيتهم. بصوا انا عندي فروع تانية بس ما حبيتش يعني احط فروع كتيرة، يعني خليتها كده فرعين بس، يعني حسيتهم حلوين بس. وكده كنت بصور لكم الشكل النهائي على فكرة يعني النجيلة غيرت شكل البلكونة 180 درجة بجد، خليتها تحفة. ودي الستاير كنت بقول لكم هنا ان انا عاملة سكوتش علشان خاطر يعني لو حبيت افتح اي جزء من الستارة مش لازم اشيل الستارة كلها، او مثلا اعمل الستارة كلها اسحب الستارة كلها، لا، عندي الجزء اللي انا عايزة اسحبه او عايزة افتحه يعني من الستارة، بفك السكوتش بكل سهولة وبيتفتح. هو هنا كده كنت بوضحها لكم. يعني انا مثلا عايزة افتح الجزء ده اللي هو عند المنشر، فعادي بفتحه كده بالسكوتش وبقية الستارة بتبقى مشدودة عادي. وادي الجزء ده مثلا عند القعدة عايزة افتحه، في برضو سكوتش بفتحه. بصوا السكوتش ده بين كل متر ونص، يعني مثلا عرض الستارة متر ونص ومتر ونص، بين كل متر ونص ومتر ونص عاملة سكوتش ماسكة ستارتين ببعض. ففكرة السكوتش دي يا بنات حلوة جدا، هتساعدك ان انت يعني ما تجريش الستارة كلها مثلا عشان تفتحي البلكونة، لأ انتي بتفتحي بس الجزء اللي انت عايزة النور يدخله او الهواء والكلام ده. تمام. فانا بنصحكم يعني لو البلكونة بتاعتكم طويلة كده زي بلكونتي تعملوا فكرة السكوتش دي. بس ده كده كان الشكل النهائي بتاع البلكونة بجد، يعني شكلها عجبني جدا، يعني حسيتها كده اتغيرت. وكمان الجزء الأخير ده بقى اللي هو عند الباب لما أجيب الباقي النجيلة وأفرشه هتبقى برضو المنظر كامل وحلو. هنا بقى كان بصور لكم كان بعد ما الشمس خلاص كده، كانت الشمس خلاص يعني وقت الغروب، يعني خلاص داخلين على الغروب، كانت الشمس مشيت يعني. بس فكنت خلصت برضو كل الحاجات اللي ورايا وعملت البلكونة، وكنت عملت حاجات برضو جوه في الشقة وعملت أكل وكده. بس في آخر اليوم كده قلت خلاص أنا هقعد في البلكونة، أنا من كتر إن أنا فرحانة بيها يعني. فقلت خلاص هقعد فيها شوية كده، فجبت حاجة ساقعة وقعدت فيها شوية. بس وكده هنا بحاول اوريكم المنظر، هصور لكم كتير فيها الفترة اللي جاية. وكل ما اعمل فيها حاجة جديدة هوريها لكم يعني. بصوا على فكرة النجيلة دي يا بنات مش غالية خالص. هي على حسب السمك بتاع النجيلة نفسه، يعني لو السمك عالي بتبقى اغلى. دخلت جبت الحصان ده كده لابني عشان يلعب بيه شوية كده انا وبشرب الحاجة الساقعة، وقعدت كده في روقان. كانت خلاص بقى الشمس بتمشي وبجد كان الجو لطيف جدا، وكنت فرحانة جدا يعني ان انا قدرت ان انا اغير شكل البلكونة بحاجات بسيطة. بجد يعني بنصحكم ان انتوا تعملوا الفكرة دي. عجبتني جدا وحسيت ان هي غيرت المكان 180 درجة. اتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، وما تنسوش بقى الاشتراك في القناة